السلام عليكم، مرحبا بكم، صحة فطوركم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم بارتاجيت معكم وصفة ال roulé بالدجاج، درتو غير بالخضرة، زرودية، زيتون، ما فيه لا champignons ولا كريمة سائلة. يلا بسم الله نشوفوا كيف حضرنا. درت المقلة ديالي تسخن ولا كسرونة ولا كوكوط، درت زوج مغارف زيت ودرت cuisse ديالي مقسم على زوج. لازم نحمرو مليح باش la sauce ديالي تجيني بنينه وتجيني la couleur تاعها شابه، ما يجينيش المرقه ديالي بيضه. Voilà، normalement كي يتحمر لي الدجاج ديالي نضيف بصل مرابي ولا مقطع رقيق. انا نسيت رحت درت قبل الزروديه والزيتون، يعني تعرفوا واحد صايم ولا انا وحده من الناس يغلبني الصيام لا غالب. المهم نديرو بصل ديالنا يتحمس هذاك البصل، من بعد نديرو زروديه والزيتون ونقلبو مليح. نقدروا حتى نديرو معاها جلبانه، نقلبو مليح حتى تدبلنا هذيك الزروديه نتاعنا. Voilà، قلبت مليح. دوكا راني رايحة ندير الملح، ملحت. شوفوا في cuisse درت 3 حبات زروديه، دوك حسب افراد العائلة تاعكم. درت زوج حبات ولا زوج سنات توم مرابين، درت فلفل كحل والكاري، الكاري اللي حيعطينا بنه بزاف هايلة للدجاج والطاجين تاعنا. قليتهم bien، قلت حتى يتبال الخضرة ديالي ومرقت. هنا نمرقو مرة واحدة، يعني نمرقو مليح. حركتها واستنيت حتى بدات تغلي. نقلبو الدجاج تاعنا باش يطيب لنا مليح. Voilà، نخليها حتى تغلي bien، نقص لها النار، نخليها petit feu حتى يطيب لي الدجاج ديالي ويطيب لي كلش يعني. Voilà هكذا. باش نحضروا ال roulé عندي poulet haché، عندي رطل زيتون، بصل، les épices اللي درتهم في la sauce راح نديرهم في la farce. تانيت عندي زوج حبات بيض وعندي chapelure، وهنا درت زوج سنات توم râpé، درت الكاري، فلفل كحل والملح. خبطت زوج حبات بيض وال chapelure ديالي راهو قدامي، اذا جات لي راني راح نديرو. Voilà، درت البيض ديالي وعجنت la farce مليح هكذا. لازم نعجنوها bien باش التوابل et tout يدخلوا في بعضهم ويجيني بنين. درت المعدنوس تانيت دوك تشوفوا، وشتها شوية جارية، زدت لها 3 مغارف كبار chapelure وعجنتها مليح. Voilà هكذا دوكا راهي مليحة نقدر نخدم بها. Voilà، فرشت papier film فوق tapis ديالي وانا درت deux boudins. درت الاولى، voilà الجزء الاول، ونمشيه bien بيدي باستعمال الماء. دائما ندخل يدي في الماء باش تمشي لي مليح، وال coupe-pâte دائما تساعدني في الخدمة والفت نخدم بها. هكذا نليسيه bien. وانا فارسيت ال roulé ديالي غير بال fromage blanc. هكذا درت beurre، voilà نديروه في الطرف تاع المستطيل ديالنا، عمرته فروماج هكذا ونرولي هكذا باستعمال papier film. دوك تشوفوا ال papier film ديالي راهو يلصق لي في ال tapis، غلبني شوية mais c'est bon. Voilà هكذا نرولي حتى نلحق للطرف. شوفوا كيفاش يلصق هكذا، ساعة في روحي غير بالعقل هكذا، يعني نحكمو لازم نزير مليح باش ما يكونليش فيه الهواء، ما يجينيش فارغ الداخل. نزير bien la farce، نجبدها ونربط الاطراف، يجيني boudin كيما الكاشير. جاني ما شاء الله، يعني خدمتو خدمة professionnelle. شوفوا كيفاش نزير ونربط boudin الشباب. Voilà هكذا شوفوا ما شاء الله، ما حبيت نقص والو باش تشوفوا كلش مليح. هكذا نزير مليح هكذا. دوك ندير deuxième كيف كيف، حليتو ولا فرشتو فوق ال papier film وبلاطيتو بيدي باستعمال الماء مستطيل، فارسيتو بفروماج طري berbère ونزير، لازم نزيروهم مليح. هذا درتو شوية منفخ شوية. هكذا. زدت له papier film، papier aluminium. كي صايمه انا عيبه. هكذا نزير bien وندخل الداخل، يجيني كيما الكاشير. هكذا نزيرو مليح، شوفوا شحال شباب هكذا. voilà، نهضر مع صلاة التراويح في المسجد، ما شاء الله، الله يبارك، ربي يتقبل منا الصيام والقيام. voilà، نزير مليح هكذا، شوفوا هايل هكذا، ما يجينيش فارغ الداخل، bombé ما شاء الله، خدمة professionnelle هكذا. ودرتو يفور. كي نديروه يفور مده ساعه، في الاول يغلي الماء تاعنا مليح، نديروهم يفورو، نقصوا لها النار à petit feu ونخلوهم ساعه. شوفوا la sauce ديالي طابت مع الدجاج et tout، ما شاء الله. voilà، باش ما يجوناش ناشفين نخلوها تغلي. كي نديرو ال boudin تاعنا يفور، نقصوا لها à petit feu ونخلوها ساعه، هذه مهمه. voilà، جازت الساعه. voilà، شوفوا، نفتح عليه هكذا ونحي كامل هذاك الفيلم، خدمة هايلة. voilà، شوفوا حوحو يشكر روحو. لازم نخدمو هكذا، لازم نخدمو خدمة نقية. voilà، ما شاء الله، شوفوا ما جانيش فارغ، يبان boudin معمر مزير. شوف، ما حبيت نقص والو باش تشوفوا مليح. هكذا خليته، قلت ساعة على النار قليلة باه ما ينشفليش. voilà، دوكا واش ندير؟ نروح نحمرو في شوية زبدة وزيت. درت الزبدة ديالي مع شوية زيت، حطيت ال boudin تاعي يتحمر في زوج. voilà، وبقيت نقلب فيهم من الجوانب كامل هكذا، حمرتهم مليح، ما شاء الله جاوني هايلين. voilà، الله يبارك، هكذا يعني جاني روعة. voilà، نحمرو من كامل الجوانب هكذا. voilà، وكان هذا الطبق تاعي تاع اليوم، roulé الدجاج، fromage و la sauce فيها غير زروديه الزيتون، ما فيه لا champignons ولا كريمه. جاني ما شاء الله، بارطاجيتو معكم. شهيتكم الجنه، صحة فطوركم، السلام عليكم.